ناس هوي، والله جد جد، والشعب السوداني وناس حوش الميديا، اي زول يقول نصيحته، نصيحة دي نور. ونحن كانت تكلمنا قبل كده وقلنا رسالتنا، وصلناها للبرهان ورسلناها للقيادات عامة، ووصلناها لوزير الدفاع. قلنا يا أخي إذا كان في تواطي أو الجيش بسيط أو الجيش ما قاعد يتكلم كله، قلنا لكم يا أخي ارفعوا راية، قولوا يا أخي نحن دايرين، قولوا دايرين مجاهدين، مجاهدين راقدين، المجاهدين راقدين. الكلام ده بنقول فيه نحن 1000 مرة، 1000 مرة بنقول فيه الكلام ده، بنقول يا أخي المجاهدين قاعدين. الكلام ده ما على عبس يا أخي، نحن ما ممكن يا أخي، ما ممكن. نحن دايرين قوات الشعب المسلحة دي يوم واحد يقولوا رجعنا طيبة، يخشونا في طيبة فوق، يطلعوا في طيبة دي يقولوا نحن استلمناها. دايرين قوات الشعب المسلحة يستردوا اليرموك، يخشوا عليها، ما يكون كذب في حوش الميديا، يخشوا اليرموك يقولوا استلمناها عشان نفرح. قوات المسلحة دايرينها يا أخي تخش المعسكر بتاع السواقين، يطلعوا برا يقولوا استلمناه. القوات المسلحة تخش المعسكر بتاع صالحة يقولوا نحن استرجعناه. يعني الكلام ده كله، المعسكرات دي كلها معسكراتكم انتوا، ما معسكرات الدعم السريع. نحن نخط النقط فوق الحروف، نحن ما بنستحمل، والله ما بنستحمل اي هزيمة طالما نحن جيش والشعب السوداني واقف معاك، انت كله واقف مع قوات الشعب المسلحة، كلنا واقفين، ولسه نحن مؤسستنا قادرين نحميها. لكن انتوا الناس الدايرين المؤسسة العسكرية اذا اصلا ما قادرين عليها قولوا نحن ما قادرين. يا اخي نحن صواريخنا جبناها من دم وريدنا، وجبناها من السودان، طياراتنا من جبناها باموال السودان دي، دايرين نفكها عشان نحرر السودان. نحن دايرين نفكها في الخوارج ديل، في المرتزقة ديل، عشان نحرر السودان. نحن جبناها لشنو؟ نحن عملناها لشنو؟ نحن عملناها عشان نحمي بها الوطن. خلاص نفكها في الوطن، نفكها صاروخ. كلمنا 1000 مرة بنقول لكم يا أخي ناس الخرطوم ديل ناس مرتزقة وناس خاينين وناس كلهم استخبارات، حتى ستات الشاي. قلنا لكم الكلام ده 1000 مرة، بنقول في الكلام ده 1000 مرة، بنقول في الكلام ده، حدثناكم قلنا لكم يا أخي الأحياء دي بتحتفل، الأحياء دي أمس بتحتفل لما الناس زي خشوا الاحتياط المركزي، النساوين بتحتفل، بيرقصن في الشارع، بيرقصن في الشارع، ارقصن. نحن بهزمنا، نحن الرقيص ده بيهزمنا نحن كسودانيين. الكلام ده ما بيجي ولا بينفع، ما ممكن يا أخي، يا أخي ما ممكن. قوات المسلحة ضربت الفتيحاب، قوات المسلحة سيطرت على سلاح الإشارة. يا أخي أنتم مسيطرين على شنو أول امبارح؟ مسيطرين على شنو؟ القوات المسلحة مسيطرين على سراج، التقاطع بتاع سراج ده اللي سيطرتوا عليه. ويا وسخ، ويا وسخ، الكلام ده ما ينفع معنا. الزول القائد المعركة دي أحسن عديل، أحسن غوضة رسمي. يا أخي ما تباري لنا بالبيوت، ما تقول إحنا مشطنا، أنت بتمشط في شنو؟ الزول اللي بيمشط ده انتهى من الجنجويد، انتهى من الجنجويد وهو مشط. لكن انت شنو؟ انت ما سويت حاجة عشان تمشط. انت لسه في محلات ما حررتها. نحن دايرين انك تخش الجوية بتاعت الصناعية في الجياد، زمان الناس دي خشتها ما خشيتوا فيها، ما صورتوا فيها، تصوروا فيها تقولوا نحن جياد هديها نظيفة. نحن هسي من بكره قوات الشعب المسلحة دي اي محل فيه دايرين نحن فيه زول يجيب فيه يقول نحن هذا مسيطرين على المحل ده. فرحونا معاكم يا اخي، نحن وقفنا معاكم يا اخي. نحن في حوش الميديا ده مولعينه نار، كل الناس اللي في حوش الميديا مولعينه نار يا اخي. الشعب السوداني طلع في عز الذخيره، عز الذخيره دي طلع بينادي باسم الجيش يا اخي، وقف كله في الشارع. خرطوم دي على بكره بيها وقفت بالطرف يتكلم نحن واقفين مع قوات الشعب المسلحة يا اخي. السودان كله، السودان كله، اي ولاية، اي قبيلة، اي ناظر وقف قال نحن واقفين جيشا واحد وشعبا واحد. ليه يا اخي؟ ليش الكلام ده؟ الكلام ده نحن ما ينفع معنا يا اخي. تخلوا الدعامه تسيطروا عليه. ابو طيره يا اخي 24 ساعة مسيطرين فيه، كمان نحن جغمناهم، كمان واحدين بيكذبوا في حوش الميديا، نحن جغمناهم. ايمان نحن الكذب ده بتطلع ايماننا، نحن الكذب ده بتطلع ايماننا يا اخي. سفيان ده ما قال عديل، قال نحن ماشيين الاحتياطي، ما تصدوا له، تقيفوا له، تنتظروه مسافة 4 كيلو برا، مسافة 5 كيلو برا. كيف يا اخي؟ نحن زي ما نشوف. ندق لزول يقول لك الدعم السريع مسيطر، ندق لاستخبارات يقول لك الدعم السريع خش صاح خشه، ندق لمواطن يقول لك الدعم السريع خش صاح، ندق لعسكري يقول لك الدعم السريع خش صاح. الدعم السريع يا اخي حتى الذخيره كمان قال لك نحاربك بها سنة 10، قال لك 100 سنة بذخيرتك دي بنحاربك بذخيرتك دي 100 سنة. انتوا طيب بيتكلموا الناس في حوش الميديا بيقولوا يا اخي سيطرنا، استرجعوا الدعم السريع. طيب ما تطلعوا وين خشونا فيه؟ يقولوا لنا هذه دي المستودعات استلمناها، يقولوا لنا هذا ده الدعم السريع، نحن احتفلنا استرجعناه. وين استعراجكم؟ استعراجكم وين يا اخي؟ ما شايفين انكم رجعتوا حاجة. انتوا بتقولوا بخشمكم، انتوا بتكذبوا الناس اللي بيتكلموا في حوش الميديا ده، بتكذبوا ساي انتوا. يعني الكذب ده ما عندنا يا اخي. نحن ما دايرين نمشط الحياة، نحن ما دايرين احياء، نحن ما دايرين نباري للناس الكدايس زي المرتزقة، الكدايس اللي في بطن البيوت ده ما دايرين نباري لهم. نحن نمشط على شنو؟ نحن نمشط على شنو؟ نحن نمشط على شنو؟ نحن الذخيره في يد الدعم السريع. ابو ده طيبة بتقولوا محاصرينها، كذب، ما محاصرة. الان في جنجويد جوا قاعدين، ما محاصرة، كلهم قاعدين فيها هسه الان، قاعدين في طيبة الان، ده قاعدين في الاحتياطي. ردوا علي قولوا لي هذول الناس الاستخبارات ولا الجيش ولا الناس الجيران الحديد الاحتياطي المعضلة ده، قولوا لي كذابين، قولوا لي كذابين، اطلعوا صور انتم محتيصين. هسه ناس الاحتياطي، ناس الاحتياطي اللي احتفلوا، اللي يقول الليلة يوم 25 احنا قاعدين فيه، ناس زي ما قالوا يوم 25 احنا قاعدين، يطلعوا لنا في الاحتياط طالما انتوا سيطرتوا قلتوا سيطرنا عليهم. اللي يطلعوا ناس الاحتياط المركزي زين يقولوا الليلة نحن يوم 26، بكره يقولوا يوم 26 نحن قاعدين في الاحتياطي. اللي يقولوا الكلام ده يفرحوا الشعب السوداني، اللي يفرحوا الشعب السوداني. يا اخي ما تضللوا الضلال ده، نحن قلنا زول بيضلل احسن عديل، نقول سقطنا، نقول سقطت مننا شنو يعني، المهمة ما فارقه معانا. نقول صح سقطنا في الاحتياط المركزي، صح سقطنا في طيبة، صح سقطنا في اليرموك، ما فرقت. لكن يا اخي ما الكذب ما ينفع. احنا نكذب على منو؟ نكذب على ربنا. احنا ربنا ذاته ينتقم فينا اذا كذبنا، ما بينصرنا ذاته اذا كان كذبنا على المؤمنين اللي قاعدين. الواحد اكل ما بياكل، الشعب السوداني اكل ما بياكل، ينتظر النصر. كل ما يشوف الناس بيتكلموا في حوش الميديا هو فرحان، نصر جن نصر جن نصر جن. طيب خلاص انت فرحوا، ما داير منك كسره ولا داير منك ولاح ولا داير منك اكل ولا داير منك شراب، فرحوا بس، فرحوا بالحقيقة. اقيف ناس ديل بيقوفوا عديل، بيطلعوا بيقولوا يا اخي نحن سيطرنا الليلة يوم 25 من داخل المعسكر طيبة. انت تطلع قول الكلام ده كذب يوم 26 لو انت صح فيه، قول سيطرنا على اليرموك. ما الناس ما يكذب، جغمناهم جغمناهم جغمناهم. يا اخي جغمان شنو يا اخي؟ ما نكذب نحن قاعدين نقول سقطنا الحرب دي، ما كرم وفر، ما له في شنو؟ ما نكذب بس، نحن كذب ما دايرين، كذب ما دايرين، قاعدين نقول سقطنا. يعني شنو يعني؟ طالما انتوا سويتوا لهم كمين، ما تقول احنا سوينا لهم كمين وخششناهم. يا اخي انت بتخشش وتخليه يدمر بيتك وتقول سويت له كمين؟ انت بتخليه يدمر بيتك وتقول له سويت له كمين؟ انت ما يغسل لك 450 مدرعه، 450 مدرعه لو حرقها بنار وماتوا، يعني شنو؟ فارقه معاه؟ هم اصلا جايك داير يموت، داير يموت. قول مسك مصنع الذخيره ده، فك المستودع بتاع الذخيره ده حرقه، ما ضراك انت. ليه نحن عملنا له كمين؟ نحن ليه نعمل كماين؟ نحن ما نمشي له في محله. نحن العدو ده خرطوم دي حقاته، خرطوم دي كان فيها، نحن ما نمشي للعدو في محله. اتلمنا الاحتاج بتاع قوات الشعب المسلحة دي كلها، كل ما يومين ثلاثة اللي استرجعوا مكان، اللي استرجعوا الليلة. مش الناس دي قالوا خشوا، بكره بلغونا الاحتياط المركزي ده، قولوا احنا داخل الاحتياط المركزي، يتفرحونا ثاني. امشوا بعديها بعد يومين ثلاثة اخذوا راحتكم، بعد 3 يوم امشوا حرروا اليرموك، تعالوا اليرموك دي 1000 سيارة، 1000 سيارة، خشوا اليرموك دي حرروها، حرروا اليرموك، قولوا نحن داخل اليرموك، فرحونا. بعديها امشوا اقطعوا امشوا صالحه دي، كباري ما مسيطرين عليها، قلتوا مسيطرين على الكباري، اقطعوا امشوا صالحه دي، امشوا صالحه دي، امشوا حرروها، كلكم تكونوا فيها. نحن ما دارين الجيش يتشتت، ما تشتتونا في الثورة، نحن بغاد المنشطين، ونحن في الجيل منشطين، ونحن في شرق النيل منشطين. انت بتنشط في شنو؟ انت بتمشط في الشوارع وهو بيمسك منك، انت بتمشط في الشوارع وهو بيمسك منك محل. يعني هو عارف كلام زي ده. يعني استهداف الدعم السريع بيستهدف الحل، الحاجة اللي انت بتطلع ايمانك وبتخليك انت تسقط وبيستلمها، وانت بتسيطر لي على الشارع، انت بتسيطر على الشوارع بتاعت بحري. نحن بنمشط في الشوارع، نحن قبضنا الكوبري، الكوبري فوق شنو؟ نحن مسيطرين على كوبري الحلفايه، كوبري فوق شنو الكوبري؟ ما في الكوبري ده ما فيه حاجة يا اخي. لا ليه نحن باقي لك شنو؟ بكره بجوك في الشجرة، بكره ما جوك في الشجرة لومني. يعني خلاص سقطوا اليرموك، بعد 10 يوم سقط ابو طيره ومسيطرين على طيبة ان شاء الله. 10 يوم 5 يوم الشجرة، وبعد الشجرة ب10 يوم القيادة العامة والقصر الجمهوري. وانتظروهم كده، عاينوا فيهم، انتظروهم كلهم يقولوا لكم نحن الليلة جايين المحلة. ناس زي العديل بيقول لكم نحن ماشيين وجايين لكم، تقولوا نحن سوينا لهم كمين. يا اخي كمين بتاع شنو يا اخي؟ كمين بتاع شنو يا اخي؟ ما تخليها الحدود، جيب جيشك كله. ما في جيش، في مليون الف، في 16 مليون حاملين شهادة جامعية. كلمنا قلنا لك يا اخي ادوا النجمة نجمه، اديه نفتح المعسكرات. قلنا لك افتح اي معسكر ولاية افتحه، ناس هسه بتجيك. دق قول اي زول عنده شهادة جامعية يبلغ المعسكر يتدرب 15 يوم. انت قايل الحربة دي في ساعتها بتنتهي؟ الحربة دي ما بتنتهي الليلة. الناس اللي قاعدين بيسقطوا منك موقع موقع ديل ما حتنتهي الليلة، والله ما حتنتهي الليلة. شنو هو الكلام ده يا اخي؟ ده كلام فارغ يا اخي. ده الشعب يا اخي، ده الشعب احزن. جايبين نحن طيارات، دبابات، صواريخ برية جوية، كمان بيتكلموا في حوش الميديا يا اخي نحن جينا برا وجوا. يا اخي برا وجوا على شنو؟ انت ممسك منك احسن محل يا اخي. ناس كلكم بتكذبوا في حوش الميديا بيتكلموا يا اخي، ما تعملونا فارغ يا اخي. نحن بس ما نسقط، انتظر اي موقع فينا بس نثبته. ما دار تتحرك الجيش، ما دار يتحرك، موقعه ده ما يسقط منه، موقعه ده ما يسقط منه، بس عشان نحن ننقص حاجة. نحن كل يوم يا اخي، كل ما 10 يوم ناقص لنا محل. كلام ده بيجي يا اخي. افتح لنا الولايات، افتح الولايات دي، معسكرات الولايات دي افتحها، افتح. الناس بتجي بتحارب، الناس بتجي، المجاهدين بيجوا، دبابين بيجوا، شهادة سودانيه بيجوا، شهادة جامعية بيجوا، كل زول سلموا. ناس الدعم السريع ده ادونا الواحد نجمه في الخلا، قرايه مو قاري، ادوا نجمه، عنده شهادة جامعية ادوا نجمه، قول له تعال رغبوا بها، بيجي بيجي كيف ما بيجي؟ افتحوا معسكراتكم، ما تقولوا احنا شغالين بالشوكة. يا اخي شوكتكم دي مكسورة يا اخي، كلام فارغ يا اخي. اي حاجة ولا ينقصوا مننا حاجة، الكلام ده احنا ما بيجي ولا بنقبله رسمي. يا غيروا الاستراتيجية بتاعتكم دي، يا غيروا زول اللي ماسك الاستراتيجية والخطط بتاعته ده غيروه. ناس عديل كده بتقول لك نحن جايين، عينك في تركب فيه ونحن جايينك، وباقينا منه كده منتظرين اشارة ويجوا يخشوه. وتقولوا هسه تجيبوا في حوش الميديا شت نحن جغمناه. ان بقيت جغمتوه رجعتوه صاد يوم 26 قيادة الاحتياط المركزي كلهم ناس الاحتياط المركزي يطلعوا يوم 26 يقولوا احنا داخل الاحتياط المركزي وهذه رجعناه. اللي يطلعوا اللي يقولوا عشان احنا نفرح ونكون كويسين. كلام فارغ.